تلخيص الصلاة. تلخيص كل موضوع الصلاة. رتبت الأحاديث للأسلوب التالي، وهو أن هناك أفعال قبل الصلاة وفيها وبعدها، فإذا لخصنا ذلك فالأفعال التي قبل الصلاة، فأولا من يريد التبول أو الغائط وقد أقاموا الصلاة فلا يصلي وليذهب أولا للحمام ليقضي حاجته، وبعدها يتوضأ ويلحق الناس في الصلاة إن لحقهم. ثم اعلم أن القدوم للمسجد قبل الإقامة أجره عظيم. ثم أدعو لنفسك أن يعطيك الله نورا تهتدي به عندما تمشي إلى المسجد. ثم عندما تدخل المسجد فادع الله أن يرحمك ليقبل له صلاتك فتدخل الجنة ويتفضل الله عليك بأن ترى الله سبحانه في الجنة. ثم صلاة الفجر وغيرها من الصلوات لها أوقات ذكرها الإسلام من ضوء الفجر الممتد أفقي لا عرضي وغير ذلك من الأوقات. ثم كرر وراء الإذان تأخذ الأجر وإن دعوت الله يستجيب لك. ثم من انتظر الصلاة فهو في صلاة وخير وله أجر. ثم لا يجوز تشبيك أصابعك وأنت تنتظر الصلاة. ثم حاول أن لا تؤم الناس في الصلاة ما استطعت لأن الإمام أمانة قد لا تتحملها. ثم صف خلف الإمام. ثم إن فاتتك ركعة أو أكثر وأنت معذور بذهاب للحمام أو غير ذلك وانتهى المصلون من الصلاة تنهض لا تصلي عدد الركعات التي فاتتك. والأفعال التي في الصلاة هي أولا أقبل مقلبك في صلاتك على الله سبحانه بأن تصفي قلبك من الوسواس والغفلة حتى لو لم تطيل الصلاة وصلت صلاة قصيرة لكي لا تفكر بشيء غير عظمة الله. ثم قل الله أكبر من كل شيء لتداخل في الصلاة. ثم أرفع يديك مع تكبيرة الإحرام أو قبلها أو بعدها، وإن شئت أن ترفع يديك في الانتقالات في الصلاة فافعل. ثم عندما تقرأ القرآن فلا تستعجل بل كلما انهيت آية توقف قليلا حتى تنتقل إلى الآية التي تليها. ثم أعلم أن الله سيتكلم معك عندما تقرأ سورة الفاتحة عندما تنهي كل آية من آيات سورة الفاتحة. ثم لا تلتفت برأسك أو بعينك وأنت في الصلاة إلى لحاجك أخطر ونحوه. ثم أزل كل ما يشتت انتباهك وأنت في الصلاة لكي لا تفكر فيه في الصلاة. ثم إن احتجت أن تقرأ من المصحف فأمسك المصحف وأقرأ. ثم لا تقصع أصابعك وأنت في الصلاة. ثم إن أحببت أن تختم القرآن في قيام الليل وغيره فافعل. ثم تكبر تكبيرة الانتقال وأنت في الانتقال أو بعد الانتقال أو قبله. ثم أعلم أنك إن أدركت المصلين وهم راكعين أو قبل الركوع فقد أدركت ركعة كاملة. ثم حاول ما استطعت أن يكون ظهرك مستقيم في الركوع. ثم لا تركع بسرعة بل لا أنتظر حتى يهدأ كل شيء فيك. ثم عظم الله في الركوع لتتجهز للدعاء في السجود. ثم قف بعد الركوع بخط مستقيم. ثم إذا نزلت لتسجد فإلى مس الأرض بيديك وليس بركبتيك. ثم اسجد بسكون لا يتحرك في السجود إلى فمك. ثم يا مصلي وأنت في السجود قد وصلت إلى أقرب شيء من الله فأجتهد في التذلل لله ودعاؤه. ثم استغفر الله عندما تجلس بين السجدتين. ثم إن جلست في الصلاة للتشهد وقد نهيت التشهد فادع الله بما تشاء. ثم يا مصلي أعلم إذا صليت كذا أن إسلامك قوي وسيقوى ومرتبتك ستكون بعد مرتبة الأنبياء والصديقين في الصلاح والأجر. وأما الأفعال التي بعد الصلاة فهي أولا سبح بعد الصلاة. ثم إن انهيت الصلاة فإما أن تقوم بسرعة إن كنت إماما لكي يقوم المصلين بعدك. ثم وإن انهيت الصلاة وكان هناك نساء يخرجن من المسجد أو حاجة أخرى فأجلس قليلا مراعاة لذلك. ثم حافظ على سنة الفجر. ثم أعلم أن سنن الظهر تصعد للأسماء ويحفظ له المصري من النار بسببها. ثم أعلم من صلى 4 ركعات قبل العصر فهو قريب من رحمة الله. ثم أعلم يا مصلي أن هناك نوافل بين المغرب والعشاء ونوافل أخرى لها أجر عظيم مذكورة في القرآن. ثم صلي يا مسلم صلاة الوتر حبا لله الواحد الأحد الوتر. ثم إن شئت أن تصلي بعد الوتر شيئا بعده مباشرة أو في قيام الليل فافعل. ثم أخيرا إن كنت تريد كامل أجر الصلاة فحافظ على قلبك ولسانك وجوارحك كما أمرك له في الصلاة وغيرها. ملاحظة: ترتيب عناوين الأحاديث في نهاية موضوع الصلاة. تفصيل الصلاة. العنوان الأول: دفع الأخبثين عن عروة بن الزبير قال: خرج عبد الله بن أرقم رضي الله عنه حاجة أو معتمر ومعه الناس، فحضرت الصلاة يوما فأخذ بيد رجل فقدمه وكان إمام قومه وقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة ووجد أحدكم الخلاء فليبدأ بالخلاء قبل الصلاة. معاني الكلمات: الخلاء، الحمام. شرح الحديث: الرسول عليه السلام أمرنا أن نبدأ بالحمام عند الحاجة قبل الصلاة. العنوان الثاني: القرعة والتبكير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لأستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لأستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في صلاة العشاء وصلاة الفجر لأتوهما ولو حبوا. معاني الكلمات: النداء، أن يؤذن شخص للصلاة يستهم، يعمل قرعة بينهم التهجير، التبكير في القدوم للمسجد للصلاة. شرح الحديث:
الرسول عليه السلام يخبرنا عن أجر المؤذن العظيم الذي إذا رأى المسلمون هذا الأجر لتسابقوا ولكي يؤذنوا بكل قوتهم، فإذا اجتمع الناس ليؤذنوا واحتاروا من يؤذن من بينهم لأنهم كلهم يريد أن يؤذن، أمرهم الرسول عليه السلام أن أقترعوا، فمن فاز في القرعة العشوائيات فهو يؤذن. ونهانا الرسول عليه السلام أن لا تترك أجر الأذان، لأن أجر الأذان أعظم مما تتصور. ورسول عليه السلام يخبرنا أن من يذهب للمسجد قبل الإقامة أجره عظيم. ونهانا الرسول عليه السلام أن لا تخسروا أجر الذهاب للمسجد. ويخبرنا عليه السلام أن من يصل للمسجد أولا فأجره أعظم، فلذلك يأمرنا صلى الله عليه وسلم أن نذهبوا للمسجد قبل الإقامة. العنوان الثالث: المشي للمسجد. حدثنا واصل بن عبد الأعلى حدثنا محمد بن فضيل عن حصين بن عبد الرحمن عن حبيب بن أبي ثابت عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن أبيه عن عبد الله بن عباس أنه رقد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستيقظ فتسوك وتوضأ وهو يقول: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات أولي الألباب. آل عمران. فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة، ثم قام فصلى ركعتين فطال فيهما القيام والركوع والسجود، ثم انصرف فنام حتى نفخ، ثم فعل ذلك 3 مرات 6 ركعات، كل ذلك يستاك ويتوضأ ويقرأ هؤلاء الآيات، ثم أوتر ب3. فأذن المؤذن فخرج إلى الصلاة وهو يقول: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، واجعل في سمعي نورا، واجعل في بصري نورا، واجعل من خلفي نورا، ومن أمامي نورا، واجعل من فوقي نورا، ومن تحتي نورا، اللهم أعطني نورا. معاني الكلمات: رقد أين من فنام حتى نفخ، أي حتى تنفس بعمق. شرح الحديث: أمرنا رسول عليه السلام أن نستخدم السواك لتنظيف أسنانك. ثم يخبر هذا الصحابي أن الرسول خرج من بيته إلى المسجد ليصلي، ودعا عليه السلام وهو في الطريق لنفسه أن يعطيه نورا ليهتدي الرسول عليه السلام للحق. وأمرنا الرسول عليه السلام أن أدعو له وأنتم تمشون إلى المسجد أن يعطيكم له نورا لتبصروا الحق. العنوان الرابع: دخول المسجد. عن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد صلى على محمد وسلم وقال: اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج صلى على محمد وسلم ثم قال: اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. وفي رواية: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد يقول: بسم الله والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج قال: بسم الله والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. شرح الحديث: تخبر الصحابية بنت رسول عليه السلام أن أبيها دخلوا المسجد، وأمر رسول عليه السلام عند دخول المسجد أن صلوا وسلموا على رسول الله محمد واستغفروا له وادعوا له أن يرحمكم، أو أمرنا أن سموا له وسلموا على رسول الله محمد واستغفروا له وادعوا له أن يرحمكم. ثم تخبر هذه الصحابية عن أبيها الرسول عليه السلام أنه خرج من المسجد والرسول عليه السلام عند الخروج من المسجد. أمرنا كذلك أن صلوا وسلموا على رسول الله محمد واستغفروا له، ولكن أدعوا الله الآن أن يزيدكم طاعة لله ويزدكم له في الأجر، أو أمرنا أن سموا الله وسلموا على رسول الله محمد واستغفروا الله وأطلبوا من الله المزيد. العنوان الخامس: يحل الصلاة. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الفجر فجران، فجر تحرم فيه الصلاة ويحل فيه الطعام، وفجر يحرم فيه الطعام وتحل فيه الصلاة. فأما الفجر الذي يكون كذنب سرحان، وهو الكذب يذهب طولا ولا يذهب عرضا، فلا يحل الصلاة ولا يحرم الطعام. والفجر الآخر يذهب عرضا في الأفق ولا يذهب طولا، فإنه يحل الصلاة ويحرم الطعام. معاني الكلمة: ذنب سرحان، ذنب ذئب. شرح الحديث: الرسول يخبرنا أن وقت الظهور ضوء الفجر العالي في السماء الغير ممتد يمينا وشمالا ليس وقت صلاة الفجر، وبالتالي من أراد الصوم لا يمتنع عن الأكل. ووقت ضوء الفجر الممتد يمينا وشمالا المنخفض إلى الأرض فهو وقت صلاة الفجر، وممنوع على الصائم الأكل. العنوان السادس: تكرار الأذان. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع المؤذن: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، غفر له ذنبه. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن: الله أكبر، الله أكبر، فقال أحدكم: الله أكبر، الله أكبر، ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله، فقال: أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال: أشهد أن محمدا رسول الله، فقال: أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال: حي على الصلاة، فقال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: حي على الفلاح، فقال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: الله أكبر، الله أكبر، فقال: الله أكبر، الله أكبر، ثم قال: لا إله إلا الله، فقال: لا
إله إلا الله من قلبه دخل الجنة. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رجل: يا رسول الله، إن المؤذنين يفضلوننا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل كما يقولون، فإذا انتهيت فسل تعطه. المؤذنين يفضلوننا أي المؤذنون يأخذون أجر زائد عن الناس لأنهم يأذنون، فسل تعطه يعني أسأل له ما تريد والله سيعطيك. شرح الأحاديث. الرسول عليه السلام يأمرنا إذا سمعتم صوت المؤذن في الأذان أن نقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. أو الرسول عليه الصلاة والسلام يأمرنا بذكر آخر عند الأذان، وهو أن نقول مثل الذي يقوله المؤذن إلى عندما يقول المؤذن حي على الصلاة فقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله، وعندما يقول المؤذن حي على الفلاح فقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. فرسول عليه السلام أمرنا أن نكرر ما يقوله المؤذن وبعد الإذان ودعوا له سبحانه بما تريد وسوف تأخذه. العنوان السابع: انتظار الصلاة. المرء في صلاة ما انتظرها الصحيحة للألباني. شرح الحديث. إن أردت أن تكونوا في صلاة فلا تنتظروا غير الصلاة. العنوان الثامن: تشبيك الأصابع. عن كعب بن عجر رضي الله عنه قال: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد وقد شبكت بين أصابعي، فقال لي: يا كعب، إذا كنت في المسجد فلا تشبك بين أصابعك، فأنت في صلاة ما نظرت الصلاة. شرح الحديث. الرسول عليه السلام ينهى أن لا تشبك أصابعك في المسجد منتظرا الصلاة. العنوان التاسع: إمام المصلين. عن أبي حازم قال: كان سهل بن سعد الساعدي يريد له عينه يقدم فتيان قومه يصلون بهم، فقيل له: تفعل ذلك ولك من القدم ما لك؟ فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الإمام ضامن، فإن أحسن فله ولهم، وإن أساء فعليه ولا عليهم. معاني الكلمات: فتيان شباب يصلون بهم يؤمنون المصلين ولك من القدم، أي أنك صحابي تقدم إسلامك علينا. الإمام ضامن أي إن خالف أمر له في الصلاة فعليه الإثم وحده لأنه لا تزر وازر وزر أخرى. شرح الصحابي يأمر غيره أن يصلي بالناس خوف على نفسه من الإثم وزلل. العنوان العاشر: خلف الإمام. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس في المسجد ننتظر رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة في الظهر أو العصر، وقد دعاه بلال للصلاة، إذ خرج إلينا يحمل أمامة بنت أبي العاص بن الربيع وأمها زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي صبيات يحملها على عاتقه، وفي رواية على عنقه. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في مصلاه وقمنا خلفه وهي في مكانها الذي هي فيه. قال: فكبرنا حتى إذا أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يركع أخذها فوضعها، ثم ركع وسجد حتى إذا فرغ من سجوده ثم قام أخذها فردها في مكانها، فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع بها ذلك في كل ركعة حتى فرغ من صلاته. معاني الكلمات: عاتقه كتفه عليه السلام، عنقه رقبته عليه السلام، مصلاه مكان الإمام. وعن أبي عياش الزرقي رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعصفان، فاستقبلنا المشركون عليهم خالد بن الوليد وهم بيننا وبين القبلة، فصلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهر، فقالوا: قد كانوا على حال لو أصبن غرتهم وهم في الصلاة، ثم قالوا: تأتي عليهم الآن صلاة بعد هذه هي أحب إليهم من أبنائهم وأموالهم. فنزل جبريل عليه السلام بهذه الآيات بين الظهر والعصر: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. فلما حضرت العصر أمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذوا السلاح، وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقبل القبلة والمشركون أمامه، وصفنا خلفه صفين: فرقة تصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم وفرقة يحرسونه، فكبر بالذين يلونه والذين يحرسونهم، فاركع هؤلاء وأولئك جميعا، ثم رفع فارفعنا جميعا، ثم سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصف الذي يليه، وقام الآخرون يحرسونهم، فلما رفعوا رؤوسهم من السجدتين وقاموا سجد الآخرون الذين كانوا خلفهم، ثم تأخر الصف المقدم وتقدم الصف المؤخر، فقام كل واحد منهم في مقام صاحبه، ثم ركع بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا، الثانية بالذين يلونه وبالذين يحرسونه، فلما رفعوا رؤوسهم من الركوع سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسجد الصف الذي يليه، وقام الآخرون يحرسونهم، فلما فرغوا من سجودهم. وفي رواية: فلما جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم والصف الذي يليه سجد الآخرون، ثم جلسوا جميعا فسلم عليهم جميعا، فكانت لكلهم ركعتان مع إمامهم. قال: فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف والمشركون بينهم وبين القبلة مرتين، مرة بأرض بني سليم ومرة بعصفان. عصفان اسم مكان، فاستقبلنا المشركون أي التقى المسلمون والمشركون أصبنا غرتهم، أي يقول المشركون لو قاتلناهم وهم في الصلاة لونه، أي الصف الأول الذي خلف الرسول عليه السلام، الآخرون يحرسونهم، الصف الثاني يحرس المصلين رفعوا رؤوسهم.
قاموا الصف الأول للركوعات الثانية سجد الآخرون، سجد الصف الثاني مع الرسول عليه السلام فمجموع الذي سجد الرسول عليه السلام 4 سجدات 2 للصف الأول و2 للصف الثاني. تأخر الصف المقدم، تراجع الصف الأول مكان الصف الثاني وتقدم الصف المؤخر، تقدم الصف الثاني مكان الصف الأول. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت يهودية فاستطعمت على أبي فقالت: أطعمني، إن أهل القبور يعذبون في قبورهم، أعاذك الله من عذاب القبر. وفي رواية أن يهودية كانت تخدمها فلا تصنع عائشة إليها شيئا من المعروف إلا قالت لها اليهودية: وقاك الله عذاب القبر. قالت عائشة: فكذبتها ولم أنعم أن أصدقها، فخرجت ودخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت له: يا رسول الله، إن عجوزا من عجوز يهود المدينة دخلت علي، فزعمت أن أهل القبور يعذبون في قبورهم، أيعذب الناس في قبورهم؟ قالت: فارتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام فرفع يديه مدنا يستعيذ بالله من فتنة الدجال ومن فتنة عذاب القبر، وقال: عائذ بالله من ذلك، كذبت يهود وهم على الله أكذب، إنما تفتن يهود لعذاب دون يوم القيامة. قالت عائشة: فلبثنا ليالي، ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم مركبا في يوم شديد الحر، فأنكسفت الشمس، وكان ذلك اليوم الذي مات فيه إبراهيم بن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال الناس: إنما أنكسفت الشمس لموت إبراهيم. فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحى، فخرج إلى المسجد وبعث مناديا أن الصلاة جامعة، فأجت مع الناس فصفهم وراءه وتقدم فكبر، وجهر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة فيها، فأقترأ قراءة طويلة حتى إن رجالا يومئذ ليخشى عليهم مما قام بهم، حتى إن سجال الماء تصب عليهم. قالت أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها: أتيت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس فإذا ناس قيام يصلون وإذا هي قائمة تصلي، فقلت: ما شأن الناس يصلون؟ فأشارت بيدها نحو السماء وقالت: سبحان الله. فقلت: آية؟ فأشارت: أي نعم. قالت: فقمت، فطال رسول الله صلى الله عليه وسلم القيام جدا حتى رأيتني أريد أن أجلس، فجعلت انظر إلى المرأة التي هي أكبر مني قائمة وإلى المرأة التي هي أسقم مني قائمة، فقلت: إني أحق أن أصبر على طول القيام منك، حتى تجلني الغش، فأخذت قربة من ماء إلى جنبي فجعلت أصب على رأسي. قالت عائشة: ثم ركع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركوعا طويلا، ما ركعت ركوعا قط كان أطول منه، ولا سجدة قط أطول منه، ثم رفع رأسه فقال: سمع له لمن حمده، وقام كما هو ولم يسجد، وقرأ قراءة طويلة هي أدنى من القراءة الأولى. قالت عائشة: فحضرت قراءته فرأيت أنه قرأ بسورة البقرة، وفي رواية نحو من سورة البقرة، ثم ركع ركوعا طويلا وهو أدنى من الركوع الأول، ثم رفع رأسه، كلما رفع رأسه قال: سمع له لمن حمده، ربنا ولك الحمد، ثم سجد سجدتين في طال السجود، ثم فعل في ركعة الثانية مثل ما فعل في الأولى، فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، فحضرت قراءته أنه قرأ بسورة آل عمران، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم سجد وهو دون السجود الأول، ثم تأخر رسول الله صلى الله عليه وسلم وتأخرت الصفوف خلفه حتى انتهى إلى النساء، فجعل ينفخ ويبكي ويقول: لم تعدني هذا وأنا فيهم، لم تعدني هذا ونحن نستغفرك. ثم تقدم وتقدم الناس معه حتى قام في مقامه فاستكمل 4 ركعات في 4 سجدات، وفي رواية 2 ركعات وسجدة، وفي رواية 6 ركعات و4 سجدات، وفي رواية 8 ركعات في 4 سجدات، ثم جلس ففرغ من صلاته وقد أنجلت الشمس، فقعد على المنبر فاخطب الناس فاحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، لا ينكسفان لموت أحد ولا لحيته، فإذا رأيتموهما كذلك فافزعوا إلى المساجد، وفي رواية فافزعوا إلى الصلاة، وفي رواية فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا حتى ينجليا. ثم قال وهو ينادي بأعلى صوته محمر عيناه: أيها الناس، يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته، أظلتكم الفتن كقطع الليل المظلم، يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فقالوا: يا رسول الله، رأيناك تناولت شيئا في مقامك، ثم رأيناك تكعكت. فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من شيء توعدونه إلا قد رأيته في صلاة هذه، فعرضت علي الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء فتناولت منها عنقودة، حين رأيتموني جعلت أتقدم فقصرت يدي عنه، ولو أصابته لأكلتم منه ما بقيت الدنيا، ثم عرضت علي جهنم يحطم بعضها بعضا، وذلك حين رأيتموني تأخرت، حتى لقد جعلت أتقيها مخافة أن يصيبني من لفحها، ورأيت أكثر أهلها النساء. قالوا: لما يا رسول الله؟ قال:
بكفرهن. قيل: يكفرن بالله. قال: يكفرن العشير ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. ورأيت فيها عمرو بن لحي يجر قصبه وهو الذي سيد السوائب. ورأيت فيها امرأة من بني إسرائيل تعذب في هرة لها ربطتها فلم تطعمها ولم تسقها ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض حتى ماتت جوعا، فهي إذا أقبلت تنهشها وإذا أدبرت تنهشها. ورأيت فيها صاحب المحجن متكئان على محجنه في نار يقول: أنا سارق المحجن. وكان يسرق الحجيج بمحجنه، فإن فطن له قال: لست أنا أسرقكم، إنما تعلق بمحجني، وإن غفل عنه ذهب به. والذي سرق بدنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أرى منظرك اليوم قط أفظع. ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور قريبا من فتنة الدجال. يؤتى أحدكم فيقال له: ما علمك بهذا رجل؟ فأما المؤمن فيقول: هو محمد رسول الله، جاءنا بالبينة والهدى فأجبنا وآمنا وتبعنا 3 مرار. فيقال: قد كنا نعلم إنك لتأمن به فنم صالحا. وأما المنافق أو المرتاب فيقول: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته، فاستعيذوا بالله من عذاب القبر، فإن عذاب القبر حق، والذي نفسي بيده إن الموت ليعذبون في قبورهم عذاب تسمعه البهائم كلها. قالت عائشة: فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك صلى صلاة إلى تعوذ من عذاب القبر. معاني الكلمات: فاستطعمت، طلبت منهم طعام شيئا من المعروف، أي تساعد عائشة رضي الله عنها المحتاجة. ولم أنعم ولم أستريح فزعمت. قالت: فارتاع، فخاف الرسول عليه الصلاة والسلام: من عذاب القبر إنما تفتن يهود، أي فقط الكفار يعذبون في القبر. ثم نزل الوحي على الرسول عليه السلام أنه قد يعذب المسلم العاصي في القبر مركبا دابة ضحى عند الصبح فأقرأ قراءة طويلة، أي أطال قراءة القرآن في الصلاة ليخشى عليهم، أي يتعبون تعبا شديدا جدا. سجال الماء، أسطولة الماء، فأشارت بيدها عائشة رضي الله عنها وهي تصلي، أشارت بإصبعها إلى السماء جوابا لسؤال أسماء رضي الله عنها. ففهمت أسماء أن الناس تصلي بسبب كسوف الشمس. فقلت: آية، أي شيء عظيم يخوف الناس من قدرة الله سبحانه، حتى رأيتني، حتى شعرت أسقم، أي المرأة المريضة: إني أحق، إني أولى أن أصبر على الوقوف في الصلاة، لأن هناك نساء أكبر ومني ونساء مريضات واقفات تجلني الغشي، أي تعبت تعبا شديدا شعرت أني سيغمى علي قربة من ماء، قنين ماء مصنوعة من الفخار. فحزرت قراءته، أي قراءة الرسول عليه السلام من القرآن. فرأيت أنه قرأ بسورة البقرة، أي خمنت، فقلت: قرأ قرآنا كثيرا قبل الركوع وبعد الركوع الأول مثل طول سور البقرة، لأن الركوع في الركعة الواحدة في صلاة الخسوف ركوع. أن تأخر رسول الله تراجع للخلف وتأخرت الصفوف، وتراجعت صفوف المصلين للخلف حتى انتهى، حتى وصلت صفوف الرجل قريبا من صفوف النساء ينفخ ويبكي، أي يبكي عليه السلام بشدة حتى أخرج صوتا في البكاء، وتقدم الناس معه وتقدم صفوف الرجال معه عليه السلام. ففرغ، فانتهى نجلة الشمس، انتهى كسوف الشمس، فافزعوا، فذهبوا تزني أمته، أي تزني المرأة: أضلتكم الفتن، أي كثرت عليكم الفتن التي تبعدكم عن الدين. تكعكعت، تراجعت عنقودة، أي قطف عنب فقصرت يدي، أي لم تصل لقطف العنب أصابته، أخذته ما بقية الدنيا، أي تأكلون من هذا العنب إلى يوم القيامة. لفحها، حرها، ويكفرن الإحسان، وتنكر الإحسان. رأت منك شيئا، رأت من سوءا قط أبدا قصده، أمعاؤه سيد السوائب، أتى بالأصنام لمكة خشاش الأرض، حشرات الأرض والسحل وأشباهها، أقبلت تنهشها، إذا جاءت للقطة تخدشها وتجرحها، أدبرت تنهشها، أي إذا بعدت عن القطة تخرمشها وتجرحها. المحجن، خاشبة رأسها أعوج، تستطيع من خلالها إمساك الأكياس والأشياء الشبيهة بالأكياس. فطن له، أي رآه الناس وهو يسرق غفل عنه، أي لم يراه الناس وهو يسرق بدنة رسول الله، ناقتي الرسول عليه السلام. أوحي إلي، أخبرني جبريل: تفتنون، تخوفون المرتاب. الشك، شرح الأحاديث: يقف المصلون خلف الإمام وإن حمل الإمام الطفل في الصلاة، ويكونون المصلون خلف الإمام في صلاة الخوف من الأعداء، وهي فرقة تحرس وفرقة تصلي، ثم يتبادلون الأدوار، فالذي حرس يصلي والذي صلى يحرس تقريبا. يصفون المصلون وراء الإمام في صلاة الكسوف الطويلة جدا، وإن رجع الإمام للخلف يرجع المصلون للخلف ليبقوا خلف الإمام. العنوان 11: فوات التكبير. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: عدل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه في غزوة تبوك قبل الفجر، فعدلت معه في إناخ رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزل عن راحلته وذهب لحاجته وقال: يا مغيرة أتبعني بماء، فاتبعته، فتغيب عني ساعة، ثم أقبل فلقيته، فقمت أسكب عليه الماء وهو يتوضئ، وعليه جبة شامية من صوف، وفي رواية جبة روميات ضيقة الكمين، فاغسل يديه 3 مرات، ومضمض واستنشق، وغسل وجهه 3 مرات.
ثم ذهب يحسر عن ذراعيه فضاقكم الجبة، فأخرج يده من تحت الجبة وألقى الجبة على منكبيه، وغسل ذراعيه إلى المرفقين، ومسح بناصيته وعلى العمامة، وفي رواية مسح بناصيته وجانبي عمامته، وفي رواية مسح بالرأسه، ثم هويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فامسح على خفيه على ظاهرهما، ثم ركب ورتبت فؤاد ركن الناس، وقد قاموا في صلاة يصلي بهم عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه صلاة صبح، وقد ركع بهم ركعة، فذهبت لأذنه فنهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقام فصف مع المسلمين، فصلى وراء عبد الرحمن بن عوف الركعة الثانية، فلما سلم عبد الرحمن بن عوف قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يتم صلاته، وقمت فاركعنا الركعة التي سبقتنا، فأفزع ذلك المسلمين، فأكثروا التسبيح، لأنهم سبقوا النبي صلى الله عليه وسلم بصلاة، فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته أقبل عليهم ثم قال: أحسنتم، أو قال: قد أصبتم يغبطهم أن صلوا الصلاة لوقتها. معاني الكلمة عدل: ذهب بعيدا فناخ، أوقف الدابة التي يركبها راحلته، كرسيه يحسر، يكشف منكبيه، كتفيه هاويت، أسرعت الأوذنه، لأعلمه بقدوم الرسول عليه السلام فأفزع، فأقلق يغبطهم، فرح بالمصالين أنهم صلوا. شرح الحديث. التابعي يحدث عن الصحابي المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه ذهب هو والرسول عليه السلام إلى أن أنهى الرسول عليه السلام الذي يريد، ثم وصل إلى الصحابة وهم يصل الفجر ويؤمهم عبد الرحمن بن عوف وهما في الركعة الثانية، فذهب الصحابي الذي كان مع الرسول لينهى الإمام عن تكملة الصلاة بمشاهدة الرسول أن لا تكمل الصلاة، ظنا منه أن الرسول موافق، فنهاه الرسول عن ذلك، وصفي الرسول مع المسلمين يصلي معهم ويؤمهم عبد الرحمن بن عوف، ثم قام الرسول عليه السلام ليكمل صلاته، وقام الصحابي ليركع ركعة التي فاتتهما، فتعجب المسلمون لأنهم صلوا الركعة بالرسول عليه السلام، ثم قال الرسول للمسلمين: أحسنتم واستمروا فقد أصبتم وقت صلاة. ثم الصحابي الذي كان مع الرسول يأمرنا أن نصلي والصلاة لوقتها، لأن الرسول فرح بصلاة المسلمين بوقتها. العنوان 12. بادرة السهو عن ابن لاس الخزاعي قال: دخل عمار بن ياسر رضي الله عنه المسجد فاركع فيه ركعاتنا أخفهما وأتمهما، ثم جلس، فاقمنا إليه فاجلسنا عنده، فقلنا له: لقد خففت ركعتي كهاتين جدا يا أبا اليقظان، فقال: إني بدرت بهما الشيطان أن يدخل علي فيهما، وفي رواية: إني بدرت بهما السهو، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرجل ليصلي ولعله أن لا يكون له من صلاته إلى 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، نصفها. معاني الكلمة بدرت سبقت. شرح الحديث. الصحابي عمار بن ياسر رضي الله عنهما يسبق وساوس الشيطان في صلاته، ويسبق السهو ليكون فعله أمرا للناس أن أسبق الشيطان ووساوسه وأسبق السهو أنفسكم، فإن الرسول عليه السلام أمرنا أن نأخذ أكبر قدر من أجر الصلاة، فمنكم من يأخذ 10 أجر الصلاة، أو 9 الأجر، أو 8 الأجر، أو 7 الأجر، أو 6 الأجر، أو 5 الأجر، أو ربع الأجر، أو ثلث الأجر، أو نصف أجر الصلاة. العنوان 13. تكبيرة الإحرام. وعن أبي قلابة قال: رأيت مالك بن الحويرث رضي الله عنه إذا صلى كبر ورفع يديه، وفي رواية: كبر ثم رفع يديه، وإذا أراد أن يركع رفع يديه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفع يديه، وحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع هكذا. وعن محمد بن عمرو بن عطاء قال: كنت جالسا مع 10 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد الأساعدي رضي الله عنه: أنا كنت أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: ما كنت أقدمنا له صحبة ولا أكثرنا له إتيانا، فقال: بلى. قالوا: فأعرض. فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة أعد قائما، واستقبل القبلة، ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه، ثم قال: الله أكبر. وفي رواية: ثم يكبر حتى يقر كل عظم في موضعه معتدلة، ثم يقرأ، فإذا أراد أن يركع رفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه، ثم قال: الله أكبر، وركع، فإذا ركع أمكن كفيه من ركبتيه، وفرج بين أصابعه كأنه قابض عليهما، ووتر يديه فتجافى عن جنبيه، ثم هصر ظهره، فأعتدل، فلم ينصب رأسه ولم يقنعه، وفي رواية: فلم يصوب رأسه ولم يقنع، ثم يرفع رأسه فيقول: سمع له لمن حمده، ثم يرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه معتدلة، وفي رواية: ثم قال: سمع له لمن حمده، ورفع يديه وأعتدل حتى يرجع كل عظم في موضعه معتدلة، ثم أهوى إلى الأرض ساجد، ثم قال: الله أكبر. وفي رواية: ثم يقول: الله أكبر، ثم يهوي إلى الأرض، فإذا سجد أمكن أنفه وجبهته من الأرض، ونحى يديه عن جنبيه، وفي رواية: جاف عضيه عن إبطيه، ووضع كفيه حذو منكبيه.
غير مفترش ولا قابضهما، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة، وفتخ أصابع رجليه، وفرج بين فخذيه، غير حامل بطنه على شيء من فخذيه، ثم يقول الله أكبر ويرفع رأسه ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها، ونصب اليمنى، ويعتدل حتى يرجع كل عظم في موضعه معتدلة، ثم أهوى ساجد ثم قال الله أكبر، ثم يرفع رأسه ويثني رجله اليسرى فيقعد عليها، وأعتدل حتى يرجع كل عظم إلى موضعه، ثم نهض، ثم صنع في ركعة الثانية مثل ذلك، فإذا قعد في الركعتين يعني للتشهد قعد على بطن قدمه اليسرى ونصب اليمنى، وفي رواية وفترش رجلاه اليسرى وأقبل مصدر اليمنى على قبلته، ووضع كفه اليمنى على ركبته اليمنى وكفه اليسرى على ركبته اليسرى، وأشار بإصبعه عن السبابة، ثم إذا قام من الركعتين كبر ورفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه كما كبر عند افتتاح الصلاة، ثم يصنع ذلك في بقيات صلاته، حتى إذا كانت الركعة التي تنقضي فيها صلاته قدم رجلاه اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته، وفي رواية قعد متوركا على شقه الأيسر، وفي رواية فإذا كان في الرابعة أفضى بوركه اليسرى إلى الأرض وأخرج قدميه من ناحية واحدة ثم سلم، فقالوا صدقت، هكذا كان يصلي رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاني الكلمات: فأعرض أي أعرض وتكلم عن صفة صلاة النبي عليه السلام يحاذي بهما منكبيه، أي يرفع يديه إلى ارتفاع كتفه يقرأ يهدأ ولا يتحرك معتدلا، أي يصلي كما أمره الله تعالى أمكن كفيه، أمسك وفرج وبعد ووتر يديه فتجافى عن جنبيه، أي لا يلاصق يديه بجنبيه وهو راكع حصر، ركع بخفض الظهر فأعتدل، فاستقام فلم ينصب رأسه ولم يقنعه، أي في الركوع لم يرفع رأسه ولم ينزله بل رأسه مستقيم مع ظهره فلم يصوب رأسه ولم يقنع، أي في الركوع لم ينزل رأسه ولم يرفعه بل رأسه مستقيم مع ظهره أهوى، نزل أمكن أنفه وجبهته، أي لامس أنفه وجبهته الأرض ونحى، وبعد جاف باعد عضد اليدين عن الإبط غير مفترش، أي غير منزل كوع يديه على الأرض وفطخ، وثنى أصابع رجليه لتصبح رجليه قائمة غير حامل غير ملامس، ويثني رجله اليسرى، أي يميل رجلاه اليسرى باتجاه رجلاه اليمنى ونصب اليمنى، ويوقف رجلاه اليمنى بطن قدمه، الجزء الملامس للأرض من الرجل أفترش، وضعها ممدودة على الأرض بصدر اليمنى، أصابع الرجل اليمنى وأشار، وحرك تنقضي تنتهي قدم رجلاه اليسرى، أي قدم ساق رجلاه اليسرى للأمام متوركة، أي قدم ساقه اليسرى للأمام ليقعد على الأرض ولا يقعد على ساق رجلاه اليسرى بوركه اليسرى. ساق الرجل اليسرى. شرح الأحاديث. يخبر الرسول عليه السلام أن تكبيرة الإحرام يكون مع رفع اليدين أو قبل رفع اليدين أو بعد رفع اليدين. العنوان الرابع عشر: رفع اليدين. وعن علقمة قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ألا أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فصلى فلم يرفع يديه إلا في أول مرة. وعن النضر بن كثير قال: صلى إلى جنبي عبد الله بن طاووس بن في مسجد الخيف، فكان إذا سجد السجدة الأولى فرفع رأسه منها رفع يديه تلقاء وجهه، فأنكرت أنا ذلك، فقلت له وهيب بن خالد: إن هذا يصنع شيئا لم أرى أحدا يصنعه. فقال له وهيب: تصنع شيئا لم نر أحدا يصنعه. فقال عبد الله بن طاووس: رأيت أبي يصنعه. وقال أبي: رأيت ابن عباس رضي الله عنهما يصنعه. وقال عبد الله بن عباس: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه حتى تكون حذو منكبيه، ثم كبر وهما كذلك، وقبل أن يركع. وفي رواية: وإذا أراد أن يركع. وفي رواية: وإذا كبر للركوع رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه كبر وهما كذلك راكع. ثم إذا أراد أن يرفع صلبه رفعهما حتى يكون حذو منكبيه وقال: سمع له لمن حمده، ربنا ولك الحمد. ثم يسجد ولا يرفع يديه في السجود ولا حين يرفع رأسه من السجود. وفي رواية: ولا يرفعهما بين السجدتين. وإذا قام من الركعتين كبر ورفع يديه كذلك حذو المنكبين. وعن نافع قال: كان ابن عمر رضي الله عنهما يرفع يديه إذا دخل في الصلاة وإذا ركع، وإذا قال: سمع له لمن حمده، وإذا سجد، وبين الركعتين يرفعهما إلى ثديه. وعن عمير بن حبيب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه مع كل تكبير في الصلاة المكتوبة. شرح الأحاديث. الرسول عليه السلام في صلاة يرفع يديه وفي صلاة لا يرفع عند التكبيرات. وفي القيام فهناك 5 أنواع من الصلاة. فالنوع الأول من الصلاة يرفع وهو واقف في بداية الصلاة فقط ويداه نازلتان في باقي الصلاة لا يرفعهما. والنوع الثاني من الصلاة يرفع يديه وهو واقف عندما يستعد ركوع وبعد ركوع مثل رفع يديه في بداية الصلاة، ويرفع يديه وهو واقف أيضا بعد التشهد الأول مثل رفع يديه في بداية الصلاة، ولا يرفع يديه وهو واقف عندما يريد أن يسجد، ولا يرفع يديه وهو جالس بعد السجود
السجود الأول والنوع الثالث من الصلاة مثل النوع الثاني، لكن يزيد أن يرفع يديه وهو واقف أيضا إن تجهز للسجود مثل الرفع يديه في بداية الصلاة. والنوع الرابع من الصلاة يرفع يديه قريبا من أذنيه وهو جالس بعد السجدة الأولى. والنوع الخامس من الصلاة هو أن يرفع يديه عند كل تكبير لا يقول الله أكبر إلى رفع يديه قريبا من أذنيه سواء واقفا أو جالسا حسب مكان التكبير. والرسول عليه السلام عندما يرفع يديه في الصلاة يأمرنا برفع أيدينا حسب أنواع الصلاة الخمسة. ففي نوع الصلاة الأولى يأمرنا الرسول عليه السلام أن أرفعوا أيديكم وأنتم واقفين في بداية الصلاة فقط. والنوع الثاني من الصلاة أرفعوا أيديكم وأنتم واقفين أيضا قبل الركوع، وأرفعوا وأنتم واقفين بعد الركوع، وأرفعوا وأنتم واقفين إذا قمتم من التشهد الأول وليس عندما تريد أن تسجدوا وأنتم واقفين أو عندما تقوموا من السجدة الأولى وأنتم جالسين. والنوع الثالث من الصلاة يأمرنا أيضا الصحابي رضي الله عنه أن أرفعوا أيديكم وأنتم واقفين إذا أردتم السجود. والنوع الرابع من الصلاة يأمرنا عليه السلام أن أرفعوا أيديكم وأنتم جالسين بعد القيام من السجدة الأولى. والنوع الخامس من الصلاة يأمرنا صلى الله عليه وسلم أن أرفعوا أيديكم دائما عند كل تكبيرة سواء وأنتم واقفين أو جالسين حسب مكان التكبيرة. العنوان الخامس عشر التمهل بالقراءة. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع قراءته يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم يقف، الرحمن الرحيم، ثم يقف، يقطع قراءته آية آية. وكان يقرأها: ملك يوم الدين، معاني الكلمات. يقطع قراءته أي يقف في قراءته شرح الحديث. الرسول عليه السلام يسكت قليلا عند الانتهاء من كل آية من آيات الفاتحة. في أمرنا بذلك أن أسكت قليلا عند الانتهاء من كل آية من آيات الفاتحة قبل قراءة الآية التي بعدها. العنوان السادس عشر بيني وبينه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج غير تمام. فقيل لأبي هريرة: إن نكون وراء الإمام؟ فقال: اقرأ بها في نفسك، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبد صفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي. والعبد مسائل، فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال الله تعالى: حمدني عبدي. وإذا قال: الرحمن الرحيم، قال الله تعالى: أثنى علي عبدي. وإذا قال: مالك يوم الدين، قال: مجدني عبدي. فإذا قال: إياك نعبد وإياك نستعين، قال: هذا بيني وبين عبدي والعبد مسائل. فإذا قال: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال: هذا العبدي والعبد مسائل. معاني الكلمات: خداج ناقص مجدني أي عظمني أكبر تعظيم. شرح الحديث: الله سبحانه يخبرنا أن المصلي يحمد له ويثني على له ويرضى بحكم له لأنه أعدل الحكم عندما يقرأ المصلي سورة الفاتحة. ويخبر الله سبحانه عن المصلي عند قراءته لسورة الفاتحة أن الذي يأمر وينهى هو الله سبحانه والعبد عليه أن ينفذ ويطيع. وأخبر الله سبحانه أن العبد ضعيف ويحتاج والله وعده أن يعينه ويساعده. وأيضا يخبر الله سبحانه أنه يهدي المصلي لأفعال الخير التي أنعم له بها على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وأنعم بها على الصحابة، وأنعم بها على المؤمنين. ويبعد الله هذا المصلي عن الأفعال السيئات التي فعلها اليهود التي غضب الله عليهم لأنهم حاربوا الرسول عليه السلام والصحابة والمؤمنين. ويبعد الله هذا المصلي عن الأفعال السيئات التي تفعلها النصارى بتقليد أعمال الكافرين. فضلوا لأنهم لم يبحثوا عن أفعال الخير التي فعلها رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وفعلها الصحابة والمؤمنون. العنوان السابع عشر التفات المصلي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى رفع بصره إلى السماء فنزلت: الذين هم في صلاتهم خاشعون، فتؤتؤ رأسه. معاني الكلمات فتؤتؤ فأنزل. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نقر كنقرة الديك، وإقعاء كإقعاء الكلب، وتفات كتفت الثعلب. معاني الكلمات: إقعاء جلوس. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلتفت، وفي رواية يلحظ في صلاته يمينا وشمالا ولا يلوي عنقه خلف ظهره. معاني الكلمات: يلحظ ينظر. وعن سهل بن الحنظلية رضي الله عنه قال: ثوب بصلاة يعني صلاة صبح، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو يلتفت إلى الشعب. قال أبو داود: وكان أرسل فارسا إلى الشعب من الليل يحرس. معاني الكلمات: ثوب بصلاة أقاموا الصلاة الشعب. الطريق بين جبلين. عن الحارث الأشعري رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أمركم بالصلاة، فإذا نصبتم وجوهكم فلا تلتفتوا، فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده حين يصلي له، فلا يصرف عنه وجهه حتى يكون العبد هو ينصرف. معاني الكلمات: نصبتم وجوهكم، وجهتم وجوهكم للقبلة العبد هو ينصرف، أي يحرك رأسه عن القبلة يمينا وشمالا.
شرح الأحاديث. الرسول عليه السلام ينظر للأرض في الصلاة، وإن احتاج عليه السلام ينظر بعينه يمينا وشمالا، كما نظر عليه الصلاة والسلام إلى الحارس الذي يحرسهم وهما في الصلاة، وهو صلى الله عليه وسلم أمرنا أن لا نلتفت في الصلاة بتحريك الرأس كالثعلب. والرسول عليه السلام ينهى أن لا تلتفت المصلي. العنوان 18. انشغال المصلي. عن عثمان بن طلحة رضي الله عنه قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت فصلى ركعتين وجاهك حين تدخل بين الساريتين، فقالت لي امرأة من بني سليم: ما قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم حين دعاك؟ فقلت: قال لي: إني كنت رأيت قرني الكبش حين دخلت البيت، فنسيت أن أمرك أن تخمرهما فخمرهما، فإنه لا ينبغي أن يكون في البيت شيء يشغل المصلي. قال سفيان: لم تزل قرن الكبش في البيت حتى أحترق البيت فأحترق. معاني الكلمة وجاهك أي قدام وجهك الساريتين العمودين تخمرهما تغطيهما. شرح الحديث. الرسول عليه السلام ينهى أن لا تبقي شيء يشتت انتباهك في الصلاة. العنوان 19. الصلاة بالمصحف. قال البخاري: وكانت عائشة يؤمها عبدها ذكوان من المصحف. شرح الحديث. عائشة رضي الله عنها تصلي وراء أمام يقرأ بالمصحف لأنه يجوز قراءة القرآن بالمصحف في الصلاة. العنوان 20. لا أم عن شعبة مولى ابن عباس قال: صليت إلى جنب ابن عباس رضي الله عنهما ففقعت أصابعي، فلما قضيت الصلاة قال لي: لا أم لك، تقعقع أصابعك وأنت في الصلاة. معاني الكلمة ففقعت: فقصعت تقعقع أصابعك، تقصع أصابعك. شرح الحديث. من قصع أصابعه في الصلاة فليس له مرجع صحيح يرجع إليه فكأنه لا أم له. العنوان 21. ختم القرآن. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: كنت أصوم الدهر وأقرأ القرآن كل ليلة، فزوجني أبي امرأة ذات حسب، فكان يتعاهد كنته فيسألها عن بعلها، فتقول: نعم الرجل من رجل لا ينام الليل ولا يفطر النهار، لم يطأ لنا فراشا ولم يفطش لنا كنفا منذ أتيناه. فوقع بي أبي وقال: زوجتك امرأة من قريش ذات حسب، فعضلتها وفعلت. قال: فجعلت لا تفت إلى قوله، مما أرى عندي من القوة والاجتهاد. فلما طال ذلك عليه انطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فشكني، فقال: أؤتني به، فأتيته معه، فقال: كيف تصوم؟ فقلت: كل يوم. قال: لكني أصوم وأفطر وأصلي وأنام وأمس النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. فلا تفعل، وإنه يحسبك أن تصوم في كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، وإن ذلك صيام الدهر كله، فصم وأفطر وقم ونم. قال: فشدد علي، فقلت: يا رسول الله إني أجد قوة، إني أقوى على أكثر من ذلك. قال: فصم من الجمعة يومين، الاثنين والخميس. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. فقلت: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: صم 3 أيام في الجمعة. فقلت: إني أطيق أكثر من ذلك. قال: فصم أفضل الصوم صيام نبي الله داود، ولا تزد عليه، فإنه كان أعبد الناس. فقلت: يا نبي الله وما صوم داود؟ قال: نصف الدهر، صيام يوم وإفطار يوم، وهو أعدل الصيام. فقلت: يا رسول الله إني أطيق أفضل من ذلك. فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك، لا صام من صام الأبد، لا صام ولا أفطر. ثم قال: وفي كم تقرأ القرآن؟ فقلت: كل ليلة. قال: فلا تفعل، فإنك إذا فعلت ذلك هجمت عيناك ونفهت نفسك، فأقرأ القرآن في 40 يوما. فقلت: يا رسول الله إني أطيق أكثر من ذلك. فقال: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. فأقرأ القرآن في كل شهر، فإن لكل عمل شرى، وفي رواية: فإن لكل عابد شرى، ولكل شرى فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد أفلح، ومن كانت فترته إلى معاصي الله فقد هلك. فقلت: يا رسول الله إني أطيق أكثر من ذلك. قال: فأقرأه في كل 20. فقلت: يا رسول الله إني أطيق أكثر من ذلك. قال: فأقرأه في كل 10. فقلت: يا رسول الله إني أطيق أكثر من ذلك. قال: فأقرأه في كل 7. فقلت: إني أقوى على أكثر من ذلك. قال: وختمه في 5. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فأقرأه في 3 ولا تزد على ذلك، فإنه من قرأ القرآن في أقل من 3 لم يفقهه. وإن لزوجك عليك حقا، وإن لضيفك عليك حقا، وإن لصديقك عليك حقا، ولشصدك عليك حقا، وإن لأولدك عليك حقا، وإنك لا تدري لعلك يطول بك عمر. وفي رواية: إني أخشى أن يطول عليك زمان وأن تمل. قال عبد الله: فصرت إلى الذي قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما كبرت وضعفت
قلت: يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أن أكون قبلت 3 الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي، لكني فارقته على أمر أكره أن أخالفها إلى غيره. قال مجاهد: فكان عبد الله بن عمر حين ضعف وكبر يصوم الأيام، يصل بعضها إلى بعض ليتقوى بذلك، ثم يفطر بعدد تلك الأيام، وكان يقرأ حزبه كذلك، يزيد أحيانا وينقص أحيانا، غير أنه يوفر عدد إما في 7 وإما في 3، كراهية أن يترك شيئا فرق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. معاني الكلمات: أصوم الدهر، أصوم كل يوم وأقرأ القرآن كل ليلة، أي اقرأ كل القرآن كله الذي نزل في كل ليلة. بعلها: زوجها يطأ لنا فراشا، لا ينام على فراشنا يفطش لنا كنفا، أي لم يقترب مني فوقع بي، أي تكلم معي بشدة واقسوت عضلتها، منعتها حقها بحسبك، يكفيك أعدال الصيام، أفضل الصيام هاجمت عيناك، نعست عيناك كثيرا ونفهت نفسك، تعبت نفسك كثيرا فأقرأ القرآن، أي في قيام الليل شرى، نشاطا فترة، ضعف وترك النشاط يفقهه، لم يفهم الذي يقرأ من القرآن فارقته على أمر، وهو صيام يوم وإفطار يوم، يصل بعضها إلى بعض، أي يصوم أيام متتالية يفطر بعدد تلك الأيام، أي يفطر أيام متتالية يزيد أحيانا، فيختم قراءة القرآن في 3 ليلي وينقص أحيانا، فيختم قراءة القرآن في 7 ليلي. شرح الحديث: الرسول عليه السلام ينهانا أن لا نبحث قدوة غير الرسول عليه السلام، ورسول أمرنا أن نصوم 3 أيام من شهر تكفي لمن أراد صوم النافلة، والرسول عليه السلام أمرنا أن نقرأ القرآن في قيام الليل في 40 يوم، والرسول عليه السلام نهى أن نتوقف عن صلاة قيام الليل، والرسول عليه السلام أمرنا أن أطيعوني إذا لم تصلوا النوافل أو النوافل الأخرى ترتاحوا، والرسول عليه السلام نهانا أن لا تعصوني إذا لم تصلوا النوافل أو النوافل الأخرى ولن تخسروا، والرسول عليه السلام نهانا أن لا تقرأوا القرآن في أقل من 3 أيام. والصحابي الذي سمع من الرسول عليه السلام هذا الكلام أمرنا أن نصوم 3 أيام في شهر، لكن هذا الصحابي يخبر عن نفسه يصوم يوم ويفطر يوم، ونهانا هذا الصحابي أن لا تفضل إلى الأعمال الصالحة التي عملها الصحابة رضي الله عنه أمام الرسول عليه السلام وأمرهم بهذا الأعمال الصالحة. العنوان 22: تكبيرات الانتقال. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في كل ركوع وسجود ورفع ووضع، ويسلم عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله، حتى يرى بياض خده الأيمن، وعن يساره: السلام عليكم ورحمة الله، حتى يرى بياض خده الأيسر. قال: ورأيت أبا بكر وعمر رضي الله عنهما يفعلان ذلك، وعثمان رضي الله عنه. حديث المسيء في صلاته: فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: ثم يقول: الله أكبر، ثم يركع، فإذا ركعت فضع راحتيك على ركبتيك، وأمدد ظهرك حتى تطمئن مفاصله وتسترخي، ثم يقول: سمع له لمن حمده، حتى يستوي قائما، فإذا رفعت رأسك فأقم صلبك حتى ترجع العظام إلى مفاصلها، ثم يقول: الله أكبر، ثم يسجد فيمكن جبهته من الأرض حتى تطمئن مفاصله وتسترخي، ثم يقول: الله أكبر، ويرفع رأسه حتى يستوي قاعدة ويقيم صلبه. وفي رواية: فإذا رفعت رأسك فأجلس على فخذك اليسرى حتى تطمئن جالسا، ثم يقول: الله أكبر، ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله ساجدا، ثم يرفع رأسه فيكبر حتى يستوي قائما، ثم أفعل ذلك في صلاتك كلها. معاني الكلمات: راحتيك، يديك، صلبك. العمود الفقري. شرح الحديث: هنا الصحابي يخبر أن التكبيرة الانتقال في الركوع والسجود والقيام. يخبرنا الرسول عليه السلام عن نفسه أنه يكبر تكبيرات الانتقال في حركته للانتقال، ثم أمرنا عليه السلام أن نكبر تكبيرات الانتقال عند حركتكم للانتقال. العنوان 23: الركعة بركوع. عن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وجدتم الإمام قائما فقوموا، أو راكعا فاركعوا، أو ساجد فاسجدوا، أو جالسا فأجلسوا، فافعلوا كما تجدونه، ولا تعتدوا بالسجدة إذا لم تدرك ركعة. شرح الحديث: الرسول عليه السلام ينهانا أن لا تحسب ركعة إن لم تلحقوا ركوع صلاة جماعة. العنوان 24: تسوية الركعة. عن وابص بن معبد رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي، فكان إذا ركع سوى ظهره حتى لو صب عليه الماء لا استقر. شرح الحديث: الرسول يسوي ظهره في الركوع ليخبرنا بذلك أن الظهر مستقيم في الركوع. العنوان 25: الركوع وسجود. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجزئ صلاة لا يقيم الرجل فيها صلبه في الركوع والسجود. شرح الحديث: الظهر مستقيم في الركوع لا نازل ولا رافع، وعدم الركوع بسرعة، وظهر مطمئن في السجود بعدم السجود بسرعة. العنوان 26: التعظيم والدعاء. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إني نهيت أن اقرأ القرآن الركع أو ساجد، فأما الركوع فعظموا فيه رب عز وجل، وأما السجود فأجتهدوا في الدعاء، فاقمن أن يسجب لكم. معاني الكلمات: فاقمن أسرع من غيره شرح الحديث: الرسول عليه السلام يأمرنا أن نعظم الله سبحانه في الركوع، وأجتهدوا بالدعاء في السجود. العنوان 27. بعد ركوع عن طلق بن علي الحنفي رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله عز وجل إلى صلاة رجل لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده. شرح الحديث: القيام من الركوع يجب أن يكون ظهرك قائما وليس معوجا. ثم تسجد. العنوان 28. يديك للساجد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم فليضع يديه قبل ركبتيه، ولا يبرك بروك البعير. معاني الكلمات: يبرك ينزل. شرح الحديث: الرسول عليه السلام يأمرنا أن نضع وأيديكم على الأرض قبل ركبتيكم عندما تسجدوا بعد الوقوف الذي يقولون فيه ربنا ولك الحمد. العنوان 29. أتم السجود. عن أبي عبد الله الأشعري قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه، ثم جلس في طائفة منهم، فادخل رجل فقام يصلي، فجعل يركع وينقر في سجوده، فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: أترون هذا؟ من مات على هذا مات على غير ملة محمد، ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم. فإن مثل الذي يصلي ولا يتم ركوعه ولا سجوده مثل الجائع الذي لا يأكل إلا التمرة والتمرتين، لا تغنيان عنه شيئا. فأسبغ الوضوء ويل للأعقاب من النار، وأتم الركوع والسجود. قال أبو صالح: فقلت لأبي عبد الله الأشعري: من حدثك بهذا الحديث؟ فقال: أمراء الأجناد، عمرو بن العاص، وخالد بن الوليد، ويزيد بن أبي سفيان، وشرحبيل بن حسنة، كل هؤلاء اسمعوه من النبي صلى الله عليه وسلم. معاني الكلمة: ينقر في سجوده يسجد بسرعة من لا دين. ينقر الغراب الدم. ينقر الغراب دم الحيوان الميت نقر كثير وسريع. فأسبغ الوضوء، توضئ جيدا، وأوصل الماء لكل الأماكن التي أمركم الله تعالى بها. الأعقاب: أسفل القدم الذي يلامس الأرض من الخلف وليس من عند الأصابع. أمراء الأجناد. الأجناد هي مدن الشام الخمسة، وهي فلسطين والأردن ودمشق وحمص ومدينة قنصرين، أي أمراء هذه البلاد. شرح الحديث: دين الإسلام ليس فيه سجود والركوع ناقصين، والذي يسجد كنقر الغراب كالجائع الذي لا يشبع. فرسول عليه السلام أمرنا أن أتم الركوع والسجود. العنوان 30. إتمام الخشوع. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: ذكرت سرقة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: أي السرقة تعدون أقبح؟ فقالوا: الرجل يسرق من أخيه. فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أقبح سرقة الذي يسرق صلاته. قالوا: كيف يسرق أحدنا صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها ولا خشوعها. وفي رواية: لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. شرح الحديث: الرسول يخبرنا أن السارق من لا يتم الركوع والسجود ولا يتم الخشوع في الصلاة. العنوان 31. بين السجدتين. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، فقمت إلى جنبه فسمعته حين كبر قال: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ذوي الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة. فأفتح البقرة فقلت: يركع عند الماء. ثم مضى فقلت: يصلي بها يختمها في الركعتين. فمضى فقلت: يركع بها. ثم افتتح النساء فقرؤها. ثم افتتح آل عمران فقرؤها. يقرأ متراسلة: إذا مر بآية رحمة سأل، وإذا مر بآية عذاب استجار. وفي رواية: تعوذ. وإذا مر بآية فيها تنزيه لله سبح. ثم ركع فجعل يقول في ركوعه: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. فكان ركوعه نحو من قيامه. ثم قال حين رفع رأسه من الركوع: سمع له لمن حمده، لرب الحمد، لرب الحمد. وفي رواية: ربنا لك الحمد. ثم قام طويلا قريبا مما ركع ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. فكان سجوده قريبا من قيامه. وكان يقول بين السجدتين: ربي أغفر لي، ربي أغفر لي. فصلى 4 ركعات فقرأ فيهن البقرة وآل عمران والنساء والمائدة. وفي رواية: فما صلى إلى 4 ركعات حتى جاء بلال إلى الغداء. معاني الكلمات: الجبروت أي أنه قوي ويقوي غيره. فأفتح البقرة أي قرأت سورة البقرة بعد سورة الفاتحة ثم مضى ثم استمر بقراءة سورة البقرة. افتتح النساء أي قرأت سورة النساء بعد سورة البقرة متراسلة، شوي نحو قريب أو مساوي له. شرح الحديث: والرسول يأمرنا أن أسأل الله أن يرحمكم إذا سمعتم وأنتم في الصلاة آية من القرآن فيها رحمة. وأمرنا عليه السلام أن نستعيذ بالله إن سمعتم وأنت في الصلاة آية تذكر العذاب. وأمرنا الرسول عليه السلام أن نسبح الله إذا سمعتم وأنتم في الصلاة آية تعظم الله وأنه ليس كمثله شيء. ورسول عليه السلام يأمرنا أن نستغفر له بعد القيام من السجود الأول. العنوان 32.
تشهد الصلاة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا إذا جلسنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة قبل أن يفرض للتشهد قلنا: السلام على الله قبل عباده. وفي رواية: السلام على الله من عباده، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان وفلان يعانون الملائكة. فاسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فلما انصرف أقبل علينا بوجهه فقال: لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام، فإذا جلس أحدكم في الصلاة. وفي رواية: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا: التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنكم إذا قلتم: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، سلمتم على كل عبد لله صالح في السماء والأرض. وفي رواية: أصاب كل ملك مقرب أو نبي مرسل أو عبد صالح. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فليدع به ربه عز وجل. وفي رواية: ثم يتخير من الثناء ما شاء. وفي رواية: ثم يتخير بعد من الكلام ما شاء. معاني الكلمات: أصابت أوصل تم تحية السلام الكلام الدعاء شرح الحديث الرسول عليه السلام يأمرنا أن نختار الذي تريدنا من الدعاء قبل السلام من الصلاة وبعد الشهادة. العنوان 33 أخبار الإقامة. وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وحجوا وأعتمروا واستقيموا يستقم بكم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وصيام رمضان، وإيتاء الزكاة، وحج البيت. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: من آمن بالله ورسوله وأقام الصلاة وآتى الزكاة وصام رمضان وحج البيت ومات لا يشرك بالله شيئا كان حقا على الله أن يدخله الجنة. وفي رواية: كان حقا على الله أن يغفر له. هاجر في سبيل الله. وفي رواية: جاهد في سبيل الله، أو جلس في أرضه التي ولد فيها. فقال معاذ: يا رسول الله، أفلا نخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال: ذر الناس يعملون، فإن في الجنة ماء درجة عدها له للمجاهدين في سبيله ما بين درجتين كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة ومنه تنفجر أنهار الجنة 4 وفوقها عرش الرحمن. وفي رواية: فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه سر الجنة. يقول رجل منكم لراعيه: عليك بسر الوادي فإنه أمرعه وأعشبه. معاني الكلمة: سر الجنة، أوسط الجنة سر الوادي، وسط الوادي أمرعه، كثير النبات للرعي. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من القوم؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم غير خزايا ولا ندامة، اللهم أغفر لعبد القيس أث أسلموا طائعين غير كارهين، غير خزايا ولا موتورين، إذ بعض قومنا لا يسلمون حتى يخزوا يوتروا. قال: وابتهل وجهه هاهنا حتى استقبل القبلة يدعو لعبد القيس، ثم قال: إن خير أهل المشرق عبد القيس. فقالوا: يا رسول الله، إن ناتك من شقة بعيدة، وإنا لنستطيع أن ناتيك إلى في الشهر الحرام وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فامرنا بأمر فصل ندخل به الجنة، إذا نحن أخذنا به ونخبر به من ورائنا. وسألوه عن الأشربة فأمرهم ب4 ونهاهم عن 4. أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تعطوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن 4: عن الحنتم والدباء والنقير والمزفت. فقالوا: يا نبي الله، جعلنا الله فدائك، أو تدري ما النقير؟ قال: بلى. جذعتم قرونه فتقذفون فيه من التمر ثم تصبون فيه من الماء حتى إذا سكن غليانه شربتموه، حتى إن أحدكم ليضرب ابن عمه بالسيف. قال: وفي القوم رجل أصابته جراحة كذلك. قال: وكنت أخبؤها حياء من النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا: ففين نشرب يا رسول الله؟ قال: في آسقية الأدم التي يلاث على أفواهها. فقالوا: يا رسول الله، إن أرضنا كثيرة الجرذان ولا تبقى بها آسقية الأدم. فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن أكلتها الجرذان، وإن أكلتها الجرذان، وإن أكلتها الجرذان. فقالوا: يا رسول الله، فإن اشتد في الأسقية؟ قال: فصبوا عليه الماء. قالوا: يا رسول الله. فقال لهم في الثالثة أو الرابعة: أهريقوه. ثم قال: إن الله حرم عليكم الخمر والميسر والكوب وكل مسكر حرام. وقال: احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. معاني الكلمة: ابتل وجهه، سر وجهه، وفرح يوتر، يقتل شقة بعيدة، مكان بعيد يشق علينا الذهاب والرجوع إليه، الحنتم والدباء والنقير والمزفت. أوعية يضعون فيها شراب فتصبح خمرا مع الوقت أسقية الأدم.
الأوعية المصنوعة من جلد يلاث على أفواهها، أي يغلق هذا الوعاء جيدا بشده بالخيط اشتد في الأسقية، أي اشتد الشراب في وعاء الجلد وقد يصبح خمرا أهاريقوه كبه وتخلص منه الكوب الطبل. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن للإسلام صواومنا كالنار الطريق، منها أن تؤمن بالله ولا تشرك به شيئا، وإقامة الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وحج البيت، والأمر بالمعروف، والنهي عن المنكر، وأن تسلم على أهل بيتك إذا دخلت عليهم، وأن تسلم على القوم إذا مرت بهم، فمن ترك من ذلك شيئا فقد ترك سهما من الإسلام، ومن تركهن فقد نبذ الإسلام وراء ظهره. معاني الكلمة صوى: أماكن ثابتة معروفة على الطريق تدلك في الطريق كالنار الطريق، أماكن الظاهرة معروفة على الطريق تدلك في الطريق سهما من الإسلام، جزءا من الإسلام نبذ الإسلام، ترك الإسلام. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عبد الله لا يشرك به شيئا، وأقام الصلاة، وآتى الزكاة، وسمع وطاع، فإن الله تعالى يدخله من أي أبواب الجنة شاء، ولها 8 أبواب. ومن عبد الله لا يشرك به شيئا، وأقام الصلاة، وآتى الزكاة، وسمع وعصى، فإن الله تعالى من أمره بالخيار، إن شاء رحمه، وإن شاء عذبه. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما في بيتي، وعنده رجال من أصحابه يتحدثون، إذ جاء رجل فقال: يا رسول الله، ما صدقة كذا وكذا من التمر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كذا وكذا. فقال الرجل: فإن فلانا تعدى علي فأخذ مني كذا وكذا، فازداد صاعا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: فكيف إذا سعى عليكم من يتعدى عليكم أشد من هذا التعدي؟ فخاض الناس وبهرهم الحديث، حتى قال رجل منهم: يا رسول الله، إن كان رجل غائب عن كف إبله وماشيته وزرعه، فأدى زكاة ماله، فتعدى عليه الحق، فكيف يصنع وهو عنك غائب؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدى زكاة ماله الطيب النفس بها يريد وجه الله والدار الآخرة، لم يغيب شيئا من ماله، وأقام الصلاة، ثم أدى الزكاة، فتعدى عليه الحق، فأخذ سلاحه فقتل، فهو شهيد. معاني الكلمة وبهرهم: أي تحيروا ولم تعرفوا كيف يتصرف طيب النفس بها، أي ونفسه تحب الزكاة وإخراج المال الواجب للمحتاجين. شرح الأحاديث: الرسول عليه الصلاة والسلام يخبرنا أن القائم الصلاة غير المعوجة ثبات بناء إسلامك، والمقيم الصلاة أجره الجنة، وإقامة الصلاة من الإيمان، ومقيم الصلاة يهتدي لحل كل مشكلة في الحياة، والمقيمين للصلاة لهم حق دخول أبواب الجنة 8 إن لم يعصوا لها ولم يعصوا الرسول وأولو الأمر منهم، فطاعوا أولو الأمر إن أمرهم لصالح البلد ولصالحهم، أما المقيمين للصلاة إن عصوا أولي الأمر ليخربوا البلد ويضر العباد، فقد يرحمهم الله بإقامتهم الصلاة وقد يعذبهم بتخريبهم البلد. والمقيم للصلاة إن قتل مظلوما فهو شهيد، فالرسول يأمرنا أن أقيموا الصلاة تستقيم أموركم، وأقيموا الصلاة يتبن إسلامكم، وأقيموا الصلاة يا من تؤمن بالله وحده، وأقيموا الصلاة تحصلوا على نور فتر الحقيقة فتستمروا في المشي للجنة وتبتعدوا عن الطرق الضارة. وأقيموا الصلاة تدخل من أي أبواب الجنة 8 بشرط طاعة أولي الأمر لصالح البلد. وأقيموا الصلاة لأن من أقام الصلاة وصل له في أمور كثيرة مثل إفساد الذي يصلحه ولي الأمر وغير ذلك، فإن له إن شاء عذبه وإن شاء رحمه بسبب إقامته للصلاة. وأقيموا الصلاة تموتوا شهداء. العنوان 34 التسبيح بعد. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلتان لا يحصيهما رجل مسلم إلى داخل الجنة، ألا وهما يسير ومن يعمل بهما قليل، يسبح الله في دبر كل صلاة 10، ويحمده 10، ويكبره 10. قال عبد الله بن عمرو: ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقدهن بيده، وفي رواية يعقد التسبيح بيمينه. قال: فتلك 50 وماء باللسان، و1500 في الميزان. وإذا أوى إلى فراشه سبح 33 وحمد 33 وكبر 34، فتلك ماء باللسان و1000 في الميزان. فأيكم يعمل في اليوم والليلة 2500 سيئة؟ قالوا: يا رسول الله، كيف هما يسير ومن يعمل بهما قليل؟ قال: إن الشيطان يأتي أحدكم وهو في صلاته فيقول: أذكر كذا أذكر كذا. وفي رواية: إن أحدكم إذا قضى صلاته أتاه الشيطان فذكره حوائجه فيقوم قبل أن يقولها، فإذا أوى إلى فراشه أتاه فلا يزال ينومه حتى ينام قبل أن يقولها. معاني الكلمات: خلتان أي شيئان يحصيهما يحافظ عليهما يعقدهن يعدهن أوائل فراشه، أي قبل أن ينام. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في دبر كل صلاة مكتوبة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، 3 مرات: اللهم لا منع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. معاني الكلمات: دبر آخر مكتوبة مفروضة الجد. البخل بالمال. شرح الحديث: الرسول عليه السلام يقول أن الشيطان ينهي المصلي بعد الصلاة أن لا تسبح بعد الصلاة، والرسول عليه السلام هلل بعد الصلاة، وذلك أمر من الرسول عليه السلام أنه هلل بعد الصلاة. العنوان 35 القعود القصير. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم لم يقعد إلى مقدار ما يقول: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. شرح الحديث: الرسول يجلس بعد الصلاة قليلا، ليخبر أنه عليه السلام لا يجلس بعد الصلاة إلا قليلا. العنوان 35 يمكث يسيرا. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم قام النساء حين يقضي تسليمه، ويمكث هو في مقامه يسيرا قبل أن يقوم. معاني الكلمة: يمكث يجلس. شرح الحديث: الرسول عليه السلام يجلس قليلا، واخبر عن نفسه أنه عليه السلام يجلس قليلا بعد الصلاة. العنوان 36 سنة الفجر. عن أبي زياد عبيد الله بن زياد الكندي عن بلال بن رباح رضي الله عنه أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليؤذنه بصلاة الغداء، فشغلت عائشة رضي الله عنها بلال بأمر سألته عنه حتى فضحه الصبح فأصبح جدا، فقام بلال فآذنه بصلاة وتبع آذانه، فلم يخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما خرج فصلى بالناس. أخبره أن عائشة شغلته بأمر سألته عنه حتى أصبح جدا، ثم إنه أبطأ عليه بالخروج، فقال: إني كنت ركعتي الفجر. فقال: يا رسول الله إنك أصبحت جدا. قال: لو أصبحت أكثر مما أصبحت لكعتهما وأحسنتهما وأجملتهما. معاني الكلمات: الغداء الفجر فضحه الصبح أي ظهر نور الفجر وبين الناس فأصبح جدا أي ظهر نور الفجر كثيرا فآذنه فأعلنه. شرح الحديث: الرسول عليه السلام يخبر عن نفسه أن يحافظ على الركعات قبل صلاة الفجر، وفي ذلك نهي من الرسول عليه السلام أن لا تترك الشركتين قبل صلاة الفجر. العنوان 37 سنة الظهر. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قبل الظهر 4 ركعات إذا زالت الشمس، فقلت: يا رسول الله ما هذه الركعات التي أراك قد أدمنتها؟ فقال: إن أبواب السماء تفتح إذا زالت الشمس فلا ترتج حتى يصلى الظهر، فأحب أن يصعد لي فيها عمل صالح. فقلت: يا رسول الله تقرأ فيهن كلهن؟ قال: نعم. قلت: ففيها سلام فاصل؟ قال: لا. معاني الكلمات: زالت الشمس أي مالت الشمس قليلا عن الاستقامة فوق رأس الناس أدمنتها استمررت عليها ترتج تغلق. سلام فاصل وهو السلام في التشهد الأول إذا صليت 4 ركعات. وعن أم حبيبة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حافظ على 4 ركعات قبل الظهر و4 بعدها حرمه الله على النار. شرح الأحاديث: الرسول يخبر أن من صلى 4 ركعات قبل الظهر أنه يصلي في وقت فتح أبواب السماء وصعود الأعمال الصالحة، ورسول عليه السلام يخبر أن من يصلي قبل الظهر 4 ركعات وبعد الظهر يصلي 4 ركعات أن له يحفظ من النار. العنوان 38 سنة العصر. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله أمرا صلى قبل العصر 4. شرح الحديث: يخبر الرسول عليه السلام إن 4 ركعات قبل العصر سبب لرحمة له. العنوان 39 بعد المغرب. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن هذه الآية تتجافى جنوبهم عن المضاجع نزلت في انتظار هذه الصلاة التي تدعى العتمة، كانوا يتيقظون ما بين المغرب والعشاء يصلون. قال: وكذلك قوله تعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. معاني الكلمات: تتجافى تبتعد المضاجع مكان النوم، يهجعون ينامون. عن حذيفة بن اليمان قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فصليت معه المغرب، فلما فرغ صلى فلم يزل يصلي حتى صلى العشاء ثم خرج، فاتبعته. قال: من هذا؟ قلت: حذيفة. قال: اللهم أغفر لحذيفة ولامه. الصحيحة. شرح: الصحابي رضي الله عنه يخبر عن آيتين من القرآن أنهما نزلتا لترغيب الناس بالصلاة بين المغرب والعشاء. والصحابي آخر رضي الله عنه يخبر أن الرسول عليه السلام صلى المغرب فما أنهى المغرب بقي يصلي من المغرب إلى العشاء بلا توقف. العنوان 40 الأمر بالوتر. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وتر يحب الوتر. وتروا يا أهل القرآن. معاني الكلمات: وتر فرد ليس معه إله غيره. شرح الحديث: الرسول يأمرنا أن نصل والوتر يا أهل القرآن. العنوان 41 ركعتين للموتر. عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فقال:
إن هذا السفر جهد وثقل، فإذا أوتر أحدكم فليركع ركعتين، فإن قام من الليل وإلى كانت له معاني الكلمات، وإلى كانت له أي له أجر صلاة ركعتين. شرح الحديث: الرسول يأمرنا أن نصل وركعتين إذا صليتم الوتر بعد العشاء مباشرة وكنتم تشعرون بالإرهاق وتخافوا إلى تقويم الليل بعد الوتر. العنوان 42 السهر فقط. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلى الجوع والعطش، والرب قائم ليس له من قيامه إلى السهر. شرح الحديث: يخبر الرسول عليه السلام أن من الصائمين ليس لهم أجر بل يعذبون بالجوع والعطش لأنهم بطونهم جاعت وعطشت وأما قلوبهم أو ألسنتهم عصت الله. ويخبر الرسول عليه السلام أن من الذين يقومون الليل ليس أجر بل يعذبون بسهر والتعب لأنه يجب على المصلي 3 أشياء في الصلاة، فمن فقد واحد فقد الأجر. فأولا واجب هو أنه يجب على المصلي أن ينطق بلسانه أذكار الصلاة، وثانيا يجب على المصلي أن يحرك جسمه بحركات الصلاة وأن لا يتحرك إلا بأمر له، وثالثا على المصلي أن يطهر قلبه بطهارة الصلاة. ترتيب عناوين الأحاديث 43: دفع الأخبثين، القرعة والتبكير، المشي للمسجد، دخول المسجد، يحل الصلاة، تكرار الأذان، انتظار الصلاة، تشبيك الأصابع أمام المصلين خلف الإمام، فوات التكبير، بادرة الساهو، تكبيرة الأحرام، رفع اليدين، التمهل بالقراءة بين وبينه، التفات المصلي، انشغال المصلي، الصلاة بالمصحف لأم ختم القرآن، تكبيرات الانتقال، الركعة بالركوع، تسوية الراكع، الركوع وسجود التعظيم والدعاء بعد الركوع، يديك للساجد، أتم السجود، إتمام الخشوع بين السجدتين، تشهد الصلاة، أخبار الإقامة، التسبيح بعد القعود القصير، ينكث يسيرا، سنة الفجر، سنة الظهر، سنة العصر، بعد المغرب، الأمر بالوتر، ركعتين للموتر، السهر فقط.